عندنا بالكويت شيء يسمونه عارضات الأزياء. العارضة هذه يقولون إذا يعني تناديها العارضة، طبعا هي تسمح أنك تصورها بلبس معين ويحطونهم بالانستغرام بالأماكن هذه. حلو؟ يقولون حلو يا أبو أحمد. أرخص عارضة بطقة، أرخص واحدة مو أقل في هالجلسة الساعة والساعتين من 500 ل1000 دينار كويتي. ولعلمكم عليهم طلبات، عليهم طلبات وبالدور. وسياراتهم مو مثل سياراتنا، عارضتها زيادة. ايش تتوقعون؟ رينج، بي ام، سيارات كشخه، يركبون تويوتا وباقي الماركات الشعب. لا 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 لا، سيارات كشخه. التقرير اللي جاي احدى العارضات الله يطول بعمرها ويخليها لنا، احدى الاخوات تبي تصورها، راحت تسوي ازياء في حديقه الشعب السكن، حديقه في الشعب. يعني المنظر حلو، يعني وراها الشيره. وين المصيبه؟ تقول شنو وين المصيبه يا ابو احمد؟ انا اقول لكم وين المصيبه. تتفسخ في الحديقه، تشيل، وبالحديقه تشيل، تقط وتلبس، تقط وتلبس. لا حياء، لا حياء. كاميرا الشاهد عطنا التقرير. المرأة منقبة وبعباتها، يعني لازم بحديقة الشعب. يعني ترى ظاهرة عارضات الأزياء الحين مو ملحقين طلبات. ذمتك لو أنت ما تسويها، تركب رينج وفلوس وباليوم تطلع لك 2000 3000. مو أحسن لك؟ مو أحسن؟ ها؟ ما تبي؟ اقطع ايدي. المهم، آخر تقرير